عسلامة، مرحبا بكم. أنا معز بن فرج، حرفي في صناعة البلغة، صاحب شركة حمزة الابتكار. ال concept نتاعنا هو اللي كونه عندنا بلغة متطورة، فهمتني؟ عملنا recherche، طورنا في البلغة نتاعنا باش تكون مواكبة العصر. خدمنا على ال côté de ال couleur، الحاجات الالوان الزاهية، ال qualité نتاع ال cuir، وعملنا حاجة معناتها تكون مواكبة العصر وتكون مرتاحة في الساق، لانه ديما المواطن تلقاه يشكي من الصباط وكل ما شيء. alors عملنا حاجة تكون مرتاحه، وخدمنا على الكون وما بعدناش على البلغه نتاعنا التونسية الاصيله، هويتنا وهويتنا خدمنا عليها وطورنا فيها، فهمتني؟ وكانت هذه النتيجه، معناتها اللي تراو معناتها بلغه متطوره لقات رواج كبير برشا، وهنا موجودين حاليا في المعرض هذا. البرا تلقاونا نحن على ال page La Babouche حمزة Création، موجودة على ال page، فهمتني؟ تلقاونا على ال page نتاعنا، مرحبا بكم في كل وقت.